لو الحكايه فيها ان فيجو كل واحد مؤجر سنه او سنتين ايا ما كان مده عقد. في نص المده بداوا ان هم يقولوا لهم هنعلي الايجار. تمام. طبعا المؤجرين المحلات كلهم رفضوا الكلام دوت، راحوا قافلين تمام وما استردوش باقي الايجارات بتاعتهم. تمام. ده الناس اللي شطبت تاخد منهم فلوس التشطيب بتاعتهم، حاجات كتيره جدا. فيجو